مرحبا بكم. donc في اخر فيديو متاع grid هوني نقفلوا الفيديو هذا ال grid ان شاء الله. باش نلعبوا مع بعضنا ال grid garden هذه كيما لعبنا مع بعضنا ال flexbox garden. okay، خليكم معنا بعد ال intro. donc نبداو مع بعضنا كيما تشوفوا ال water هذه باش نهزوها للنبته. donc نقولوا grid start 3، نقولوا column start 3 start ب 3 ولا 4، قلنا نحنا ما ياخذهاش الاخرانية، donc نقولوا 4. okay 4 لا 3. okay جي start 3. okay ب انا قبل ما نجاوب على ال question حاولوا انتم باش تجاوبوا، وقفوا الفيديو وجاوبوا عليه ومن بعد شوفوا ال réponse نتاعي انا. okay باش نتعلموا مع بعضنا الكل. okay باهي نمشي next. okay هذيا grid column start كيف كيف، نعطيها 1 2 3 4 5 5 5. okay صحيح voilà. باهي نمشيو next level. باهي هذه الكل الماء هذه الكل معناها باش نعطي grid column end 3 هذه. okay grid column end donc 3. باهي 3 لا قلنا ما ياخذهاش، ياخذ 4 باش يمشي ل 3. okay في ال end هذا مش في ال start، في ال start non في ال end. باهي donc la question اللي بعده. okay donc هنا طالب منا في ال grid column end باش نحطو رقم donc اصغر من 5. donc هاو to value try setting grid column end to value less than 5. okay to water your carrot. okay donc نقولو له هنا grid column end voilà هو حط غاديك 5، donc باش نحطو نحنا 4. okay نحطو 4 donc 4 باهي، بعد نحطو 3. okay بعد نحطو 2 هاكا تعبيت. okay donc تقرا شنو طالب منك هو مش تعمل من راسك. okay باهي next. okay باهي هذه grid column start grid column try setting grid column end negative to negative value. okay باهي باش نعملو احنا هكا grid column end. okay هذيك شنو هذه 1 2 3 4 5 5، قولوا له 5 شوف شنو باش يعطينا. voilà miracle. donc next. باهي مع بعضنا تو هذيا باش تجي لهنا. donc grid column start 4. okay سهلة ما فيها شيء. grid column start donc 4 قلنا 4 voilà مشيت غاديك. باهي نمشيو question اللي بعده. هاي باهي هذايا grid column start 2. donc grid column end grid column end donc شنو ياخذ. donc باش يعبي الماء، donc باش يبدا كل شيء نقولوا span 2. okay هاكا خذا deux carreaux. okay باهي next. باهي هذه باش واضحة باش تاخذ grid column end span 1 2 3 4 5 5. باهي grid column end donc span 5. okay شفتوا كيف معناها كيف قرينا وكل شيء وتعلمنا les propriétés وكل شيء. donc حكاية فارغة تشوفوا فيها هذه الكل شربة ماء، معناها ماهوش حاجة كبيرة ولا حاجة. or كان تجي واحد مش فاهم système de grid تو يوحل هنا ويقول لك كيفاش باش نعبيها هذه بالماء وكذا، فهمت؟ donc لازم il faut comprendre les choses ولازم تقرا على قاعدة وتصبر باش تحل les challenges هذوما وتبدا تخدم de côté professionnel. okay باهي هذا يعطينا grid column end نقولوا له مالا فاضل لنا grid column start في ال trois. okay. Donc باينة grid column start 3. باهي مريكل. Next. باهي هذايا تو قالك يا سيدي ال grid column باش يبدا في ال trois ويوفى في ال cinq. Okay، باهي تو باش تقول له grid column. Okay، باهي يبدا منين؟ يبدا من ال quatre ويوفى في ال cinq. Okay، يوفى في ال six مالا. هاكا يبدا من ال quatre ويوفى في ال six. Okay، مشى المي غادي. باهي امريكا هذا grid column يبدا من ولا نعملوه بال span. Okay، donc نقولو grid column. Okay، نعطيوه grid column، نقولوا له يبدا من 2. Okay، وهكايا ويعمل span 3. Okay، span 3. Voilà، طريقة اخرى قريناه ونعرفوه، مش غريب علينا وعادي. Okay، باهي هذه تو grid row start، grid row start. Donc سهلة ياسر، grid row start 3 فيها حتى شيء. Grid row start 3. Voilà، مريقلة سهلة. Donc هانا قريب نوصلو لشطر les questions، ما لقينا حتى مشكلة، معناها خاطرنا عملنا ال pratique وكل شيء. باهي هذا قال لك try grid row. Okay، donc في ال grid row كيما ال grid column تعطيه ال valeur paramètre تاع start تاع ال end. Donc نقولوا له grid row. Okay، grid row ياخذ start قداش؟ 3. هاي وين يوفى؟ يوفى في الستة كيكا. هاك 6، هما 5 يعني يوفى، خاطر قلنا ال end ما تاخذش الاخرانية وتفاهمنا فيها من عام 1. Okay، من عام 1. حلوة هذه. باهي، okay، باهي هذه تو ال grid column هذه. باهي نقولوا نحن ال grid column row يبدا من هنا. باهي لازم يبدا من هنا. Okay، ال row يبدا من هنا. باهي نقولوا له grid column row، grid grid row، grid row، سامحوني، grid row. Donc يبدا من 5. Okay، باهي حطو point virgule ونقولوا له grid column. باهي وين يبدا؟ يبدا من 2. Okay، 2. Donc مشيت امورنا واضحه، هاكم تشوفوا معناها شربة ماء. Okay، شربة ماء. باهي شنو باش نعمل انا تو؟ باهي باش يجيني باش نعمل span لهنا ونزيد نعمل span لهنا، اسهل مسهل من غادي كما قال الراجل. قال له وينك؟ قال له من غادي. باهي نبداو تو. باهي نقولو grid column. Okay، column، grid column. باهي يبدا من 2. باهي وين يوفى؟ قلنا يوفى في 6. متفاهمين؟ متفاهمين. باهي و grid row، grid row. باهي كيفاش الحكاية هذه؟ منين تبدا؟ تبدا من 1. هاي وين توفى؟ قلنا توفى في 6 كيف كيف. كوفيت في 6 مريقل. باهي نمشيو اللي بعده. Okay، باهي باش نكملو هذايا ونخليكم تكملوا وحدكم. Okay، خاطر ما نحبش نطول ياسر الفيديو. Okay، خليكم تكملوا وحدكم. Donc خلينا نكملوا هذايا مع بعضنا. Okay، باهي قول له توا grid column، column. Donc منين يبدا؟ يبدا من 2 ويوفى في 6 كيف كيف. باهي Okay، donc هنا عطاك ستر 1. Donc ما عندكش باش تستعمل، ما عندكش الحق تستعمل grid column وال grid row. Donc باش تستعملوا la fonction هذيك معناها القيمة المختصرة نتاعهم اللي هي اسمها grid area. Okay، grid area يا سيدي اش قالك هذه ال grid area؟ فيها احنا قرينا les paramètres نتاعها. Column start، row start، okay. هاي كان نثبتوا فيها ال grid area به، column start، row start. نيجي نجربوا مع بعضنا، نقولوا 2، row start هذيك، donc تبدا بال row start، column start، donc ال row start تبدا بال1، column start تبدا ب2، okay. به، donc شنو اخر؟ وال row end توفى في 3، okay، لا مش 3، توفى في 4، okay، وال column end توفى في 6، okay. هذه رانا قريناها وامورنا واضحه، donc نعرفوها. باهي، عملنا next، خليها كيكا، خليكم تكملوا وحدكم خاطر الفيديو وصل presque 14 minutes هكاكا. ان شاء الله donc تكملوا لعبة وحدكم باش تستفيد الناس الكل بال grid garden هذه jeu. ان شاء الله كملنا ال grid مع بعضنا، باش ندخلوا في معناها في des vidéos اخرين ان شاء الله نتاع animation. ان شاء الله باش ندخلوا في l'animation، نشوفوا 2D، نشوفوا 3D ان شاء الله. خليكم معنا، à la prochaine، ciao ciao.